كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده. نسال الله سبحانه وتعالى ان يديم السلام علينا والبركه ويديم اولياء امورنا بخير وسلامه وصحه وعافيه. تهاني للقياده الحكيمه ولشعب البحرين والاهل والاصدقاء. انا حابب اقول كل عام وانتم بخير بمناسبه عيد الاضحى المبارك على الامه الاسلاميه كلها. ونسال الناس ان يتوجهوا بالطاعه الى الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم الكريم. ويتواصلوا في هذا اليوم لأنه يوم التواصل بين الناس ويصل أرحامهم وكذلك يتفقد أيتامهم وأراملهم ومساكينهم في كل مكان.